सांप डसेगा तेरी जान चली जाएगी, बुरा दोस्त डसेगा तेरा ईमान चला जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीह, अम्मा बअद, या इख्वानी व ज़ुमलाई, इन्नी उरीदु अन अतहद्दस अमामकुम बिहादिहिल मुनासबति अस्सार्रा हौल अल-आयतिल क़ुरआनिय्या इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। या ज़ुमलाई व अहिब्बाई, حينما نطالع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها، فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة باهرة، سيرة معجزة، سيرة فائقة، سيرة متطهرة، سيرة عطرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص، تتنزه عن الرذائل والخصائص. كما قال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه: خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناحية الخلقية لهذه السيرة النبوية الوضة ناحية فريدة فزة، تتجلى فيها النماذج العالية الباهرة من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الخارقة، تتجلى فيها المعالم الفائقة من الجود والسخاء، يتجلى فيها كل شيء من الصفات الإنسانية المتحببة لدى الناس أجمعين، من العطف واللطف، من الرحمة والشفقة، من البعد عن الكبر والغطرسة. لذلك شهد الله تبارك فقال: إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني، هذا معلوم لديكم أن نبينا الأمي الكريم تحمل المصائب العظيمة والفتن الهالكة. إنه واجه المشاكل والعوائق، واجه المخالفة والمعاندة، واجه الأذى والتكاليف، واجه الأخطار والأحداث، واجه الشتم والسب، واجه المخالفة والمعاندة إلى مدة مديدة في الحياة المكية التي تستغرق 13 سنوات من أعدائه اللدود والكفار والمشركين، حتى ضاق به العيش زرعا، وضاقت عليه الأرض بما رحبت، وظهر له الفتح الأبلج: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وتخضع له الجزرية العربية كلها، وتطاوع له المجتمع الجاهلي طوعا وكرها. فكان في وسعه وقدرته أن ينتقم من الأعداء ويقتلهم ويعذبهم، ويتخذ الاعتداءات الجائرة ويقضي عليهم قضاء حتميا. يا إخواني، لكنه لم يسلك مسلك الحكام الظالمين، بل إنه كان نبيا، إنه كان رؤوفا رحيما، إنه جاء لينشر التعاليم، إنه كان أرسل رحمة للعالمين. يا إخواني، هذا هو النبي الأمي الذي بعث بدين الإسلام. فكيف هذا الدين المبين يكون دين عنف وشدة، دين شدة وقتل وإرهاب، دينا يحث صاحبه على نشر الخوف ونغز الأمن؟ هذه تهم باطلة وافتراءة كاذبة يشوه بها الأعداء صورة الإسلام النقية الجميلة. فيجب علينا يا إخواني أن نتخذ هذه الأسوة الخلقية ونقدمها أمام العالم، فتذهب هذه الافتراءة هباء منثورا.
وتعلو راية الدين الحنيف شامخا عاليا. وأكتفي بهذا القول من الشاعر: مضت الدهور وما أتينا بمثله، مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نزرائه، ولقد أتى فعجزنا عن نزرائه، وما علينا إلا البلاغ.